أكد الوزير المكلف بإصلاح الخدمة العمومية محمد الغازي اليوم خلال زيارة قادته إلى ولاية خنشلة، أكد أن الإصلاحات التي شرعت فيها الوزارة بدأت تعطي ثمارها في الميدان. المراسلة لحسن مطاطلة. يشهد القطاع الإداري بولاية خنشلة تحولات إيجابية انعكست بشكل مباشر عن الخدمات المقدمة للمواطن. حسن الاستقبال ومسك الملفات بجدية وما كان حتى إشكال عندنا. استقبال حار نظيف ممتاز، ما عندنا ما نقولوا فيهم. هذه الانطباعات خرج بها أيضا الوزير لدى الوزير الأول المكلف بإصلاح الخدمة العمومية السيد محمد الغازي أثناء زيارته لولاية خنشلة وتفقده لبعض المرافق العمومية والإدارية. ولاية خنشلة فاجأتني بالنجاح نتاعها فيما يخص تحسين الخدمة العمومية في كل القطاعات، ونظن باللي هذا الشيء راجع للمسؤولين وعلى رأسهم السيد الوالي طبعا وكل المسؤولين المعنيين بالقطاعات، سواء القطاع نتاع السي ان ار، الكناس، البريد، البلديات الى غير ذلك. وهما علاش واش داروا؟ ما بدعوش، ولكن طبقوا التعليمات اللي صدرت من طرف الحكومه، وكانوا اعتنوا بالعنصر البشري اللي هو جد مهم بخصوص اللي راهم في الشبابيك. هذه الرؤية للإصلاح والعصرنة نابعة من استراتيجية الدولة الهادفة لتقريب الإدارة من المواطن والقضاء على كل أشكال البيروقراطية في قطاع يعد اللبنة الأساسية للتنمية المستدامة.